الكرة من جانب بيكي، أخطأ في المباراة الأولى وسجل الريال أول أهداف المباراة في الشوط الثاني المثير في تلك المباراة. هنا محاولة لخارج أرضية الملعب. هذه الكرات الماضية وهذه الكرة اللي صدت، واسنسيو سدد. الله الله يا لعيب يا لعيب اسنسيو، يا لها من قذيفة ويا له من هدف. اضحك يا زيدان، اضحك يا زيزو. ريال مدريد يتقدم ويا له من تقدم، هدف ويا له من هدف، قذيفة ويا لها من قذيفة. هكذا يكون التسديد وإلا فلا، هكذا تكون الكرات بعيدة المدى وإلا فلا. اسنسيو يسجل، واسنسيو هنا يعلن تقدم فريق ريال مدريد، ويا لها من بداية في بيت الرعب يبدأ ريال مدريد. في مباراة باريس سان جيرمان اللي عادوا من باريس 0-4 في تشامبيونز ليج. هل تعلمون ماذا يعني 0-4؟ هذا اسنسيو يلعب كورة يا خرافي، اسنسيو يا خرافي. الله الله على الكرة، الله على اسنسيو، واحدة باليسرى. الله اللقطة التسديدة جميلة يا ولدي، جميلة يا ولدي. كم هذا اسنسيو، 21 سنة يلعب في الكلاسيكو بهذه الصورة، كلام كبير. اسنسيو صغير السن ولكنه كبير العطاء، كبير الدهاء، كبير الذكاء أو عالي الذكاء، حاد الذكاء. بالنسبة لكارفاخال، والله كل حاجة محسوبة بالورقة والقلم، كل حاجة محسوبة في الكلاسيكو بالورقة والقلم. ادي الكرة بتاعت مودريتش حطتها جميلة. اسنسيو ولد يا ولد يا ولد يا ولد، ابو ايد ورجل ده. ايه ده ايه ده ايه ده اسنسيو ده؟ الجينات دي مش ممكن يا ولاد، ده يا ولد عليك يا اسنسيو يا فنان. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ مش ممكن مش ممكن مش ممكن. ماركو اسنسيو يسجل في الكامب نو ويسجل هنا في سانتياغو. يا حظك يا بختك يا زيدان، يا ابو ضحكه جنان يا زيدان، يا ابو ضحكه جنان يا جميل. الله الله عليك يا زيدان. بص شوف اسنسيو، ايه ده ايه ده ايه ده؟ مش ممكن يا جماعه. ايه ده اسنسيو ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا ولد يا ولد يا ولد. شعللها من البدايه، ولع المباراه من البدايه هنا في سانتياغو. الله على مدريد، الله على العاصمه الاسبانيه، الله على النجم الكبير اسنسيو. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا لعيب. لا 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 خلاص العالم هيستمتع مع اسنسيو في السنوات اللي جايه. هدف جميل، تير شتيجن ما شافهاش. احلى بدايه لزيدان. وعدت مرة تانية لكن ما يلحقهاش. كفاح كبير جدا من كارفاخال، تتلعب على طول رمية التماس لصالح ريال مدريد. اللمسة وهوبا والهدف. يا نهار ابيض يا نهار ابيض على الليلة البيضاء. ده انت مفتري، ده انت مفتري يا اسنسيو، ده انت مفتري يا اسنسيو. اسنسيو مفتري، اسنسيو جبار، اسنسيو جبار، والحلة فوق النار. يخرب عقلك يا راجل. اسنسيو ايه ده؟ في الدقيقة 4 يا زيزو، ده في الدقيقة 4 يا زيزو. بنقول ايه ده؟ احنا لسه بنسخن، لسه بنقول يا هادي. لكن اتعملت ايه؟ اتعملت حلوة حلاوة وشوطة. يا خراب ابيض يا نهار ابيض. ده ايه ده؟ تير شتيجن اخد حقنة بنج، تير شتيجن اخد حقنة بنج في الوريد. ما اتحركش. بص بص بص، فينك يا راجل؟ قوم فوق من الانعاش. لكن ايه الراجل ده؟ ايه اسنسيو ده؟ ايه ده يا راجل ده؟ يا ساتر يا ساتر يا ساتر على راس الدفاتر. حلوة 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 حلوة. اول الدفتر هدف، وادي زيزو بيقول له يلا اللي بعده، بيقول له يلا اللي بعده يا اسنسيو.